تشاهدون اليوم الجن الذي ظهر لقرويين بلا أطراف إلى الحفرة التي وجدت أسفل الحمام وظهر بها رأس إنسان، وحتى المنزل الملعون والذي هاجم به الجن المغامر وكاد يقتله. أنا ولاء محمد، وأهلا بكم في العالم الخفي. بعض القرويين بإحدى الولايات بالهند التقطوا مقطعا مرعبا بشكل لا يصدق. فحين عودتهم ليلا لمنزلهم رصدوا شيئا غامضا في الظلام، فلقد رأوا جسدا غامضا فهو جذع دون أطراف ويتحرك أمامهم. لكن المرعب هو أن سيارتهم فجأة تعطلت وانطفأ نورها. حاولوا عدة مرات لتشغيلها، وأخيرا دارت السيارة واشتعل الضوء، وما زال نفس الجذع واقفا أمامهم إلى أن اختفى فجأة. أحد الأشخاص حدث عنده هبوط بأرضية الحمام وكان بشكل غير طبيعي، وحينما بدأ يبحث عن سبب الهبوط الأرضي وجد حفرة عميقة أسفل الحمام، ولكن بالبداية شاهد شيئا مرعبا. فحينما بدأ بتصوير تلك الفجوة شاهد رأسا لشخص وكأنه يعيش تحت الأرض، ولكن حينما بدأ يقترب بالكاميرا منه اختفى. بعض من شاهدوا المقطع قالوا لربما ذلك الشخص هو مدفون بتلك الحفرة ويحاول جذب انتباههم ليخرجوه من هناك، والبعض قالوا من الممكن أن يكون روح شيطان يخيف من يتواجد بالمكان. وأنتم ماذا تعتقدون؟ شاركوني برأيكم. أحد الشباب باليابان قام بتركيب كاميرا بغرفته لترصد له سبب قلة نومه، فدائما ما يشعر أن أحدا ما يراقبه ويستيقظ كثيرا ليلا مفزوعا ثم يعود للنوم، وهكذا طوال الليل. وحينما يستيقظ يشعر بالتعب والإرهاق وكأنه لم ينم، وفي المساء التقطت الكاميرا ما لم يتوقعه. فلقد ظهر وجها شاحبا ومرعبا يطل عليه من الدولاب، وبمجرد النظر له بدأ الشاب يتألم وكأنه جاثوم يثقل صدره. بعدها اختفى الوجه وظهرت يدا طويلة وشبه شفافة تمتد حتى لمست الشاب، فاستيقظ مذعورا وأشعل الضوء ووجد الخزانة مفتوحة. الغريب هنا أن تلك اليد الطويلة ظهرت دونما جسد، فهل هذا ما يسمى الجاثوم؟ شاركوني برأيكم. إحدى السيدات غادرت منزلها القديم بسبب نشاط الخوارق الغير طبيعي، وذهبت لمنزل جديد آملة أن يتوقف ذلك الشيء الذي طالما أزعجها، ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، فلقد بدأت تحركات غامضة تحدث بمنزلها الحالي مع أصوات غريبة وظلال مرعبة، وكأن ذلك الكائن لحقها للمنزل الحالي، وهذا بعضا مما يحدث لها. السيدة تعيش وحدها، فتحت الباب لترى من يكون بالداخل ولتتأكد من أن المقبس الخاص بالضوء يعمل جيدا. وجدته سليما، وحينما خرجت تحركت الإضاءة أمامها وسمعت صوتا يأتي من خلفها،
وبالتحديد من تلك الغرفة. توجهت لترى فشاهدت شخصية مظلمة. ارتعبت السيدة. بعض متابعيها قالوا: ربما أحضرت غرضا ما من منزلك القديم يرتبط به هذا الكائن الغامض، وهذا ما ستحاول هي اكتشافه لاحقا. بعض مستكشفي الخوارق الكوريين قاموا باستكشاف مبنى كان بالماضي مشفى ولكنه الآن مهجورا. المكان حالته يرثى لها. ظل المستكشفون ينتقلون بين غرف المشفى لعلهم يجدون شيئا خارقا، وفجأة حدث ما توقعوه. فبإحدى الغرف شاهدوا وجها مظلما لشخص يطل عليهم من خلف أحد الأسرة، ولكنه سرعان ما اختفى وكأنه لم يكن. أحد هواة اصطياد الأشباح دخل بإحدى المنازل المهجورة ووضع بها كاميرا لعلها تلتقط شيئا خارقا، وهذا ما حدث. فلقد ظهر ظلا مظلما لرجل ضخم وعملاق يسير ويسير ثم تلاشى بنهاية الغرفة. فهل ذلك المقطع حقيقي أم لربما يكون مزيفا؟ الحكم يرجع لكم. إذا وصلت إلى هنا فأنت من الأبطال. أتمنى أن لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم مني دائما كل جديد. سابقا كنت قد عرضت قصة المستكشف الروسي مع المنزل المهجور على عدة حلقات، وما حدث معه من الكائن الغامض الذي يشبه كرة الضوء ولكنه يشع حرارة ولا يريد أي تصوير ويقوم بتحطيم كل المعدات. وسأضع الروابط للحلقات السابقة بصندوق الوصف بالترتيب. المهم أن المستكشف لم يرد التوقف عن مطاردة ذاك الكائن، وأراد أن يتواصل معه للمرة الأخيرة. وبعد كل ما حدث معه ذهب إلى المنزل، ولكن هذه المرة كانت الثلوج كثيفة. كان بداخله صراع ما بين النجاة بحياته والفضول، ولكن فضوله هو ما تغلب عليه. Прошло уже немало времени. قام بإحضار بعض المعدات، فقام بتثبيت لوحة ويجا ليتواصل مع ذلك الكائن، وثبت كاميرا عادية بالإضافة للكاميرا الحرارية، ووضع جهازا لاسلكيا ليحاول التحدث مع الروح عبر الراديو، لأنه قرر متابعة ما يحدث بالكاميرات من السيارة، وسيرى ما يحدث عبر الأجهزة اللوحية. وجلس ينتظر ما سيحدث. وبدأ يتحدث عبر اللاسلكي ويقول: أنا لا أريد أن أؤذيك، أنا أريد فقط التواصل معك. هل يمكنك أن ترد علي؟ Я не хочу вам навредить. Я изучаю паранормальное и хочу наладить с вами контакт. Вы можете мне ответить? لم يصله رد، ولكن فجأة
حدث ما لم يتوقعه. فلقد انطفأت الأجهزة اللوحية جميعها. تعجب المستكشف من ذلك وقال: هناك شيء غير صحيح، فكل كاميرا موصلة ببطارية مختلفة ولا يمكن تفريغها بنفس الوقت. بعدها سمع صوتا عبر اللاسلكي وترجم بالخوف أو خافوني. فقال له المستكشف: كرر ما قلته، لم أفهم مقصدك. Повтори то, что ты сказал. Я не понял, я не разобрал, повтори. فلم يرد عليه، ولكن الكاميرات بدأت بالعمل وحدها، وظهر الكائن على الكاميرا الحرارية وكأنه يريه نفسه، ثم أغلقت مرة أخرى. وسمع تحطيما للأدوات عبر اللاسلكي. عرف المستكشف أن ذلك الكائن يفهمه جيدا، والدليل أنه أعاد تشغيل الكاميرات وأظهر نفسه أمامها، وقام بإسماعه صوت إسقاطه للكاميرات عبر الراديو. فقرر المستكشف تغيير خطته والذهاب للمنزل، ولكن بأدوات للحماية على حد اعتقاده. فلقد أخذ معه دميته التي لو اقترب منها الكائن تصدر صوتا فتحذره باقترابه. وعندما بدأ يقترب من المنزل رأى أضواء غريبة لا تشبه التي تركها على الرغم من إسقاط المعدات. وبدأ بدخول المنزل بترقب. فوجد الكاميرات مبعثرة على الأرض، ووجد المصباح لم تسقط بطاريته، لكن прожектор, наверное. Аккумулятор не выпал. Это хорошо. فلقد بدأ المصباح بتغيير الإضاءة لألوان مختلفة. تعجب المستكشف من ذلك، وهو لا يدري هل ذلك حدث بسبب سقوطه أم أن ذلك الكائن هو من يفعل ذلك. وتساءل المستكشف: هل أنت هنا؟ فأصدرت الدمية صوتا بيده فألقاها رعبا. وأمسك بالكاميرا الحرارية وقام بتشغيلها محاولا رؤية ذلك الكائن. ولكنه لم يكن متواجدا، وبدأ الصمت يعم المكان، ولكن المستكشف يشعر بأنه مراقب. فأخرج من جيبه طباشير يقول أن أحدا أعطاها له، وقال أنها تحميه من الشياطين إذا قام برسم دائرة وتوقف في منتصفها، هذا ما يعتقده. وبدأ برسم الدائرة، وبينما هو كذلك حدث شيئا مرعبا. فلقد اقترب ذلك الكائن منه، فأطلقت الدمية إنذارا.
ولكن سرعان ما دفعه الكائن وكأنه تلقى لكمة قوية أسقطته أرضا، ثم ابتعد بعيدا. بعدها انطفأ الضوء وأصدرت الدمية الصافرة مرة أخرى. فأخرج مصباحا من جيبه وهو مرتعب. وأخذت الدمية تقترب منه شيئا فشيئا، وكأن ذلك الكائن يحركها عن بعد لأنه لم يظهر بالتصوير الحراري. ركلها المستكشف بعيدا، ولكن فجأة ظهر الكائن على الكاميرا يقترب من المستكشف وقام بإسقاط المصباح من يده. ركض المستكشف مسرعا للهروب من المنزل. وبالسيارة أخرج بندقية بها خراطيش محشوة بمادة يقول أنها تخيف الشياطين على حد اعتقاده. Я не хотел брать ружье, но придется. В ружье у меня специальные патроны. المهم أخذ تلك البندقية وذهب للمنزل مرة أخرى ودخل بترقب. وبدأ يقول: أنا لا أريد أن أؤذيك، أريد فقط أن أتواصل معك. Я не хочу тебе навредить. Не хочу причинить зла. Я хочу всего лишь с тобой выйти на контакт. ثم قال: ليس معي سوى بندقية للحماية، لكن لو حاولت إيذائي سأؤذيك. Ружье у меня только для защиты. Оно может навредить тебе. أكمل بعدها الدائرة وأغلقها جيدا ووضع معداته بداخلها. وبدأ يتحدث مع ذلك الكائن قائلا: إذا كنت هنا أعلم أنك تستطيع تحريك الأشياء، أريد أن أتحدث إليك، من فضلك أجبني عبر لوحة الويجا، أي نوع من المخلوقات أنت؟ وفجأة Ответь мне, пожалуйста, при помощи доски Уиджи, что ты за существо, что ты за сущность. بدأت الدمية تطلق الصافرات، وظهر الكائن بالفعل على الكاميرا، وبدأ يحرك قطعة الويجا، ولكن بحركات سريعة وعشوائية. لم يفهم المستكشف منها شيئا، فقال له: أنت تعطيني إجابات خاطئة، هذه رسائل، ألا تعرف تشكيل الكلمات؟ حينها اختفى الكائن من أمام الكاميرا. بعدها حدث شيئا مرعبا.
فلقد أطلقت الدمية الصافرات، وفجأة تبعثر كل شيء وطار في الهواء، وكأن الأرض فقدت جاذبيتها. وبدأ ذلك الكائن في توجيه ضربات موجعة للمستكشف وأسقطه أرضاً. أمسك المستكشف بالبندقية ليحاول بها الدفاع عن نفسه، ولكن حينها لم يستطع رؤيته على الكاميرا الحرارية. وفجأة ظهر الكائن مخترقاً الأرض من خلفه، وقام بضربه مسقطاً البندقية. رفعها عالياً لتخويف المستكشف، وهذا ما حدث. فلقد هرب المستكشف سريعاً للنجاة بحياته، فلا يعرف ماذا يمكن أن يحدث، تاركاً كل معداته ليلتقطها صباحاً. وقرر عدم العودة لذلك المنزل الملعون، لأن ذلك الكائن لا يريد التواصل مع أحد. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. في أمان الله.